Assalamu alaikum. Surat Ali Imran, ayat number 14. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زين للناس حب الشهوات من النساء फिर से पढ़ें, ज़ेर को और बारीक करें. من النساء والبنين والقناطير المقنطرة والقناطير المقنطرة फिर से पढ़ें, ज़ेर को और बारीक करें. والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة फिर से والخيل المسومة والأنعام والحرث मुसव्वमती नहीं है, मुसव्वमती. वाव पे क्या है? जबर को लंबा नहीं खींचते. फिर से वल खैलिल फिर से पढ़ें सब. ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. والله عنده حسن المآب. قل أنبئكم بخير من ذلكم قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها फिर से पढ़ें एक आवाज में. وأزواج مطهرة
مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار फिर से पढ़ें ज़ेर को बारीक करके और पेश को भी सही से पढ़ें الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار بالأسحار شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم هو العزيز الحكيم إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب سريع الحساب فإن حاجوك
فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن फिर से मद खींचे और वमन इत्तबअन नहीं है, वमन इत्तबअन। फिर से हाज, जो मद है इसको ज्यादा लंबा करें, फ़इन से पढ़ें। فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم والأميين أأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا फिर से ज़ेर को और बारीक करें, हमजा को वाज़ेह करें। फ़क़द इह्तदौ, दे नहीं दी, फ़क़द इह्तदौ। وإن تولوا فإنما عليك البلاغ عليك البلاغ والله بصير بالعباد إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين وما لهم من
ناصرين من ناصرين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.